وعليكم السلام غاتي. شلونك حجينا؟ لا تسأليني فلست اليوم أنساك، بين الجفون وبين القلب مأواك. شلوني؟ لا والله فد شيء. ابو اسماعيل، شلون هذا الجمال؟ شلون الجمال هذا؟ حجي. هو هذا الحصان. حجي. بلاش خلينا. اسكت لك اسكت. يلا حجي، يلا حجي، ما عليك بي. يلا باو علي، يلا السلام عليكم. اوك خلنا ابلع ريجي. حجي عليك العباس وقف. يلا. العباس. يلا تعال. اوف اوف، يلا بابا هسه خلينا نكمل ونسولف. هذا العباس مو معصوم. ها ادري. فاطمة. سجل. يلا يلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا مر علي ما يسمعني.